خلينا نرقد. كش ما بقى قاعد نوض. خلينا هو يكمل الطبسي تاع البطاطا. نوض يا وليدي، راهي 3 تاع العشية، يشوفك باباك يقتلك اليوم. نوض. اوف، دايما تحرموا يا ربي. نطيح لهم في البطاطا على تنوضوا فيا يا ربي. نوض يا حمار، نوض يا وليدي، ولاد الجيران كاع خرجوا قابضين، غير وليدي خرج لي على اللور. خلاص ثاني نايض ثاني نايض ثاني نايض، خلوني. في المنام وما كليناش البطاطا tranquille. يما كش ما صحابتنيش لك معايا كان خارجه. ولا احتاج والو يا ولدي، وين راك تعمل تاني؟ روح نطلع على منير السبيطار يا اخي، البارح ضرباتو moto في الحومه. وش ديتو معاك؟ Bien sûr العجوز ديتو معايا كيلو بطاطا.